تخيل تبقى صاحي من النوم بضرب الجزمة وتشوف المنظر ده قدامك. يا بختيكم يا عم. طب اقول، طب ايه يا صاحبي، اقول ايه طب بعد اللي انت قلته ده يعني؟ هي خدت هوا من شويه. بقول ايه طب بعد اللي انت قلته ده؟ انت بتهوهو يا صاحبي، بتهوهو. مش عاجبك حالك؟ تعالى يابا مدد، تعالى مدد جنبينا، الرمله حلوه ساعه قاعدين في الضله، تعالى. ايوه. يا بختك يا اسطى. يا بختك يا اسطى. طب ما تيجي يابا ريح يابا، ما هو قال لك زميلي يابا، قال لك تعالى اقعد ريح يابا في دارك، ايه المشكله يعني؟ روح يا عم اللي مشغلك وقول له يابا احنا اديناك اجازه. ايه رولك انت بقى؟ ولو مش عاجبه الكلام قول له انا اروح له اديله على دماغه. يا اما بقى تروح بقى شوف حالك انت كمان بقى، انا رقبه انت جاي تحسدنا.